هذا ببين معي بال cross section. انا كل اللي عملته لقدرت ربطت على ال PGL من هالميله من هون. كل اللي بعمله انا بهيدا ال link بوقف هون، بعمل right click، sub assembly property، وبعمل له اوميت، يس، اوميت لينك، يعني اخفي لي اياه، ما بدي اشوفه انا بال cross section. بقول له انا yes، خليه يخفي لي اياه، خفي. وهيدا اللي هون كمان sub assembly property.